خويا. نولوا لعند يونس، قال لي ولي urgent. خير اللي بغيت، ما هذا الغاشي بكر. خير اللي بغيت. يا ودي ما نخير والو، يرحم بابك صاحبي، خليني ما نخير والو. هذه اللي لابسه الاحمر، هي اللي لابسه الاحمر. خير الاحمر صاحبي، واش نلعبوا في وزنو؟ شي قريك خلينا. لا اله الا الله، بسم الله. او هنا وهنا عندنا، او هنا. وش بيك صاحبي؟ mitraillette عندك؟ ما نعلمنيش خير، ما وجه خير. خلينا منها، خلينا منها، خلينا. اسمع، مازال غير ما حبسش، normalement يطفوا complet نتايا، مازال تضرب message نتايا. علمني راك دير تتاذي في الناس، صافي راك تاذي في الناس. صدقني بالله، صدقني بالله، والله ما تكمل بالامور اللي راك دير فيهم هذوما. ينتقم منك الله باذن الله، والله غير انتقم منك الله. وبالك ما يصرى لي ولا عبسة. الله يا طويل كاين عيني راهي لك. خويا نحطك ما تادينيش. استغفر الله، لا اله الا الله. راك تشوف هذاك اللي يمشي من هيه، شوف ها شي قريك شي قريك شي قريك، شوف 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 شي تاعك، شوف ها. شوف يا ودي صاحبي، انا راح يبليس لنا قاعد ساير على البليس. حطني محمد، يا ودي حطني. خليك ناديك. واش تاذي؟ واش تاذي؟ خاف ربي، خاف ربي، تا ربي جابها لكم مازال غير تاذي في الناس. غادي على البليس، انت هذا انجاز راك دير فيه. راك تقرا القران في قلبك، راني نسمع فيك. راني نقرا في القران يا ولدي، محصن باذن الله. راك بتاذي فيا يا ودي. لا ما اسمع، ابكي على روحك صاحبي، كي راك قلبت كاع الدنيا هنايا في الغاية. ريح ريح صح، وجه الخير. حطني يرحم بابك. كنت تأذي فيا. اش الريحة هذه؟ كنت تأذي فيا. هاك هذه مول الموطو هذاك، هاولي تحسب انا في الجنازة. هذه مول الموطو بسبتكم. يا ودي لا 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 لا، موطو يموت خويا، ربي يصبر. مول الموطو خويا، لا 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 حم يمك. خلينا من الامور هذو يا ربي وحفظه يا ربي، اللهم احفظه يا رب، اللهم احفظه يا رب. على البليس خويا، الله اعلم اللي قضبت هو قضبت ثاني. عندك عين تضرب هكذا في virage. لا حول ولا قوة الا بالله. منع الحمد لله يا رب. اللهم انك نستحرق الطيب. يا ودي بركة ما تغم فينا بالروايح هذوما يا صاحبي. حطوا يا وجه الخير عباك، صدقني غير اللي فيش تاع مخك نحيهم لك. ما كانت تاذيني، خاف ربي. الحمد لله احنا متربيين في عائلة ما تشد يا حاصره. وجه الخير حنوني، حطني حطني خدش غميتنا، وان شاء الله نتمنى يا ربي تطفى لك الجهة الاخرى تحت المياه. لا اله الا الله محمد. اصبر اصبر. او هنا وهنا سبتوا، راهو هنا. كثروا هذه الامور والسحر والشعوذة، حنا ماناش رافدين بالراس. زدت كملت علينا نتايا. قناص قناص خويا ما شاء الله، mitraillette الله يبارك، الله ينور. حنا نتمناو ان شاء الله هذا le message يلحق واحد الفئة، فهمت؟ كاين ناس بزاف راهي مضراره، ناس من اقرب الناكامل اللي رانا نعيشوا واحد الحالات. واش راح نقول لك، الناس راهي حياتها complet ترقي وتجي وتسعى باش تخرج من هذا المشكل. هاني بارك الله فيك يونس. يونس بوكري اخويا نحيوه، اللي هو هي en réalité. انا راني جاي باش ندير، قال لي روح باش عندكم باش دير casting. راني جاي ندير casting. خير من casting caméra. جبت لي قلبي، والله غير جبت لي قلبي، اقسم بالله العظيم. وانا داير في بالي نذير نذير خويا الله يبارك خويا نذير، نشوفك خير ان شاء الله في قناة. بارك الله فيكم و plaisir، يعطيكم الصحة. تحييناك يونس. يونس بوكري هو ولد اللي هذا القالب هذايا، mais ما تخافش جاية ضربتي ان شاء الله باذن الله. مخلوفه مخلوفه. انا واش نقول للمشاهدين الكرام، جميع انسان اللي يلجا لهذه الطرق تاع الشعوذة وتاع كذا، خافوا ربي خاوتي، كاين ناس بزاف راهي تعاني. كتبها له الله عز وجل. ويعطيكم الصحة وبارك الله فيكم. Merci beaucoup. تسبيقه حارة عليه، ربي يحفظك خويا نادر. Donc مشاهدينا الكرام، لحقنا نهاية عدد اليوم، نضربكم موعد غدا ان شاء الله toujours في قناة الهداف نفس التوقيت. نقول لكم صحة سحوركم، تهلاو في روحكم، سلام. حيونا نادر خويا، هاي سلم عليك، سمح لنا حبيبي، سمح لنا اخويا.